جلسة طارئة عقدها مجلس ذي قار للتصويت على طلب المحافظ القاضي بحل جميع مجالس الأقضية والنواحي في المحافظة في إطار خطة إصلاحية شاملة سيجرى تطبيقها لتحسين واقع الخدمات في المحافظة. يعني كل اجتماعاتنا سواء كان الاجتماع الطارئ أو الاجتماع الاعتيادي هو نطمح إلى تحقيق مطالب أبناء المحافظة، مطالب مشروعة، مطالب انبثقت عن معاناة حقيقية تحتاج وقفة جادة من الحكومة المحلية في ذي قار. ما نستطيع تحقيقه، سواء كان كل هذه المطالب نستطيع تحقيقها، لن ندخر جهدا كحكومة محلية بشقها التنفيذي والتشريعي لرفع الحيف والمظلوم عن أبناء المحافظة. الجلسة شهدت مناقشات مستفيضة لورقة الإصلاح الإداري التي قدمها المحافظ، كما تم مناقشة تفاصيل ورقة المتظاهرين وتحويل بعضها للحكومة الاتحادية لغرض معالجتها، فيما تم مناقشة بعض المطالب الخاصة بالمحافظة أو مجلسها. هناك جملة من التوصيات المهمة التي هي من اختصاص الحكومة المركزية تم رفعها إلى بغداد من أجل الموافقة عليها، من أهمها المصادقة على أحكام الإعدام، إطلاق موازنة المحافظة للمحافظة التي ظلمت خلال السنتين الماضيتين بعدم إطلاق موازنتها، وخصوصا البترودولار والمشاريع المهمة في المحافظة. كذلك من الضروري جدا أن تستعجل الحكومة المركزية في استثمار مصفى وحقل ذي قار، وهذا موضوع جدا مهم باعتبار سوف يوفر الآلاف من الفرص العمل لأبناء المحافظة. سيتم مناقشة موضوع مديرية تربية ذي قار والإصلاحات الحقيقية داخل التربية وتغيير مدراء الأقسام فيها، كذلك جملة من الخدمات التي سوف تقدم للمواطن من خلال لجنة الخدمات، من خلال تغيير عدد كبير من مدراء الدوائر الخدمية في عموم المحافظة بالأقضية والنواحي. هذا وصوت مجلس محافظة ذي قار خلال جلسته الاستثنائية على تخويل محافظ ذي قار بإقالة رؤساء الوحدات الإدارية في المحافظة وتعيين بدلاء عنهم بالتنسيق مع مجلس المحافظة.